سلام بنات، كنتمنى احوالكم تكون طيبه على خير والصحه ديالكم كذلك تكون على خير. ومرحبا بكم معي من جديد في قناتي صالون ومطبخ آية. اليوم غنشارك معكم قطع صدر الديك الرومي مشويه في آلة بانيني بطريقه جد سهله وكذلك سريعه وبتتبيله اللي كتخليهم يبقاو رطبين وهشاش ولذاذين. من قبل ما نبداو كما العاده كنتمنى تضغطوا على زر الاشتراك ولا لايك فضلا منكم وليس امرا. غندوزوا للطريقه ديال التحضير والمكونات في نفس الوقت. اول حاجه كنجيب اناء كنوضع فيه قطع صدر الديك الرومي اللي ممكن تعوضوهم بصدر الدجاج. الكميه اللي عندي هنا كيلوغرام بالضبط. ضفت لهم ملعقه صغيره ديال الكركم، ملعقه صغيره ديال السكنجبير، كنضيف كذلك نصف ملعقه صغيره ديال الفلفل الاسود او الابزار، كنضيف كذلك ملعقه صغيره ديال الكمون كيتواتى لينا مع قطع صدر الديك الرومي وكذلك الدجاج. ثم كنضيف ملعقه صغيره ونصف ديال الفلفل الاحمر، والكميه اللي وضعت انا هنا حسب الكميه ديال صدر الديك الرومي اللي عندي هنايا. كنضيف ملعقه صغيره ملح، والملح دائما حسب الذوق. نصف ملعقه صغيره ديال بودره الثوم اللي ممكن تعوضوها بثلاثه ديال الفصوص ديال الثوم. كنضيف كذلك ملعقه صغيره ديال بودره البصل اللي ممكن تعوضوها بحبه بصل اللي هي صغيره كتقطعوها وتضيفوها. ثم كنضيف كذلك ملعقه صغيره ديال توابل الدجاج اللي كتبقى اختياريه، وملعقه صغيره ديال الموطارد اللي كيعطي مذاق رائع وكيخلي كذلك القطع ديال صدر الديك الرومي كيجيو رطبين وهشاش. ثم كنضيف تقريبا مقدار ديال 2 معالق نصف كبار ديال زيت الزيتون، وملعقه كبيره خل اللي ممكن تعوضوها بنصف عصير حامضه. ثم كنضيف كذلك الاعشاب المنسمه. بالنسبه للمزيج ديال الاعشاب المنسمه عندي الزعتر، زعتره، كذلك اليازير، اوراق الرند. ممكن تكتفيو فقط غير منسم واحد ديال الاعشاب. ثم كنمزج العناصر جيدا وكنغطي عليهم بلاستيك الغذائي وكنخليهم نصف ساعه. قد ما خليتهم كيجيو احسن. ثم مباشره من بعد ما دازت نصف ساعه كنزول عليهم بلاستيك الغذائي. ثم كنجيب هاد القطبان ديال الخشب، ثم كنبدا نملأ الكميه اللي عندي. كما كتلاحظوا ان القطع ديال صدر الديك الرومي وضعتهم شويه كبار، ولكن غتلاحظوا في الاخير ما كيتجمعوش لينا، كيبقاو محافظين على الشكل ديالهم. كنتمنى هاد التتبيله تعتمدوها. ثم مباشره من بعد ما كملت الكميه اللي عندي كنجيب آلة بانيني اللي فرشت لها ورق الطبخ ما دهنتوش نهائيا. ثم كنبدا نوضع القطبان ديال صدر الديك الرومي. هاد الطريقه غنشارك معكم اللي رائعه، ما كتحتاجوش تبداو تشويو بكميه. ممكن توضعوا كميه اللي هي كثيره كتخالفوا القطبان واحد من فوق وواحد من اسفل، كذلك كتسرع عليكم الطياب ديالهم. ثم كنغطي عليهم وكنخليهم هنا تقريبا 6 دقائق. من بعد ما دازت 6 دقائق كنزول عليهم ورق الطبخ. هنا كنقلبهم، وكما كتلاحظوا قطع صدر الديك الرومي كيطلقوا داك المرق ديالهم، حاولوا تزولوه. ثم عاود تغطيت عليهم هنا قربوا يوجدوا لينا، كنوريكم الشكل ديالهم. ثم كنعاود نغطي عليهم ونخليهم يكملوا الطياب ديالهم تقريبا ما بين 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه. وكيبقى هذا هو شكلهم النهائي. الكميه اللي وضعت في صحن التقديم كما كتلاحظوا هنا كنقرب لكم واحد، كيبقاو محافظين على الشكل ديالهم، كيجيو مشويين رائعين. كذلك اللون ديالهم اللي كيجي ذهبي. هنا غنشارك معكم كيجيو رطبين وهشاش. التتبيله اللي وضعنا فيهم كتخليهم يجيو رطبين. كذلك الطريقه ديال الطياب ديال البانيني اللي هي سريعه وكذلك ممكن تعتمدوها. وفايت لي شاركت معكم في القناه ديالي كذلك حتى الكفته مشويه بانيني، وكذلك التتبيله اللي كتعطيها مذاق رائع وتخليها هشيشه ورطبه. رافقت الطبق ديالي بالسلطه اللي وضعت فيها لي بات، كذلك الجزر محكوك، بطاطا اللي سلقتها ووضعت فيها المعدنوس والقزبور، الكمون، زيت الزيتون، ملح. كذلك السلطه اللي ديال الطماطم والبصل ووضعت فيها كذلك زيت الزيتون والملح والابزار وكذلك الخل. وكما كتلاحظوا الباربه اللي وضعت في الوسط حتى هي بالتتبيله ديالها. وفي الاخير زينت الطبق بالمايونيز وكذلك رافق الطبق بالعصير. كنتمنى هاد الوصفه تجربوها، رائعه وسهله وسريعه، ولا جربتوها ردوا عليا في التعليقات، وكذلك بارطاجيوها مع الاهل والاحباب لتعم الفائده. وشكرا لكم، مع السلامه، الى فيديو اخر باذن الله.